بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، إله الأولين والآخرين وقيوم السماوات والأرضين، لا عز إلا في طاعته ولا غنى إلا في الافتقار إليه. وأصلي وأسلم على سيدنا ونبينا محمد أشرف المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين، وعلى من اقتفى أثرهم وسار على نهجهم إلى يوم الدين. أما بعد، رنسول احتنا ربي سبحانه وتعالى يا مرسيس حلم قرد في بعض الأخطاء لبعض المخالفات لحتى يقعون يا العدد مسلم حتى ظليت الجمعة تظليت الجمعة تقيد ظليت اللي باهرة يتوهم من حدين الإسلام يفرض ربي تبارك وتعالى في العباد النس إلي قيتسن الدوين تظليتات سل أركان النس الشروط النس الأدب النس غيك اللي سنيس بين سيدي رسول الله صلى الله عليه وسلم. وكذا نسبين احتنا ربي تبارك وتعالى لبعض نتغاوسيمين اللي حتى قعن ميد نحظلت الجمعة قيسنت المخالفة السنة النبي صلى الله عليه وسلم إلي قيسنت يا عدد الأغلاط اللي سيخصا أتنتولي سكرو مسلم اللي راني ما قد ربي تبارك وتعالى يا وين ديس العبادة نستقدى تنقي تستوى تصوب زغل المخالفات اللي حتى تقعون ميد حتى ظليت الجمعة يعني العدد اي مسلم وريت زلات ظليت الجمعة ارتين تفاتي تلها الامور الدنيت يتلها الخدمت يتلها البيع والشراء يقول كحل القهوة وليس لا والو يعني الليل العدد ميد أرتنت زرات لوقت الجمعة لوقت اللي تدلى ذا الجمعة طاكسيات خدمت الشوانت عمرنت القهاوي عمرنت الزنيق عمرن الأسواق عمرن يعني تلات الفئة العدد ميد ورفتن صليت الجمعة ميد ناد يقصد السن باللي سيدي رسول الله صلى الله عليه وسلم أريد تنيح الحديث اللي ديوين الإمام الترمذي الإمام أبو داود بن ماجه عن أبي الجعد الضمري وديقا زغ الصحابة النبي صلى الله عليه وسلم أريد تربو في سيدي رسول الله صلى الله عليه وسلم باللي إن من ترك 3 جمع تهاونا طبع الله على قلبه عن والنيفل كرات الجمعات كرات ظليو الجمعة ورسيس انتفتا ربي تبارك وتعالى أريد تطبع فول النس بمعنى ورنسو لكم الخير الإيمان الخشوع الخوف من ربي تبارك وتعالى ورني لكم النس القلب النس يقاسو لي حقا وريت لكم النصيحة وريت تحسس الراحة وريت تهنى يعني ربي تبارك وتعالى أريد تقن البيبان من الرحمة فول النس وانا يجان يعني كرات نصليو الجمعة عرض نتظل دردا حتيني بصمح الحديث حريوان غدنيت طبع الله على قلبه طبع الله على قلبه وجعله قلب منافق زغل علامات النفاق أنت في رجلي يعني أوري سافر أوري مريض أور درسك العذر يقول ريحت كمي أري شتا أري السا يحر لني برين السلجام عريس غيو كان درسي برين الفارضة يحر له غو يبرد أريد زي لما كان أنت درس الضرورة غلي تبع أنت ظليت وين تظليت لي قال لصل الجمعة اللي حتى من الميد نذكر ربي غير القرآن الظن في سيدي النبي صلى الله عليه وسلم تصنتني الخطبة زرنا واتجار نقرات زرنا يتمات نقرات سنسلم الميد ندعو كل رفتون ورتيه من انت الخيران وني جان كرات الجمعة تسيس انتفتا هن قيسيات العلامة زغل علامة النفاق
ربي تبارك وتعالى أن يتقنفوا الناس داري تقزغ الغافلين وريت تستفاد وريت تاوي العبرة تلا الموت ورقسي باد الوالو توقع يسلك الصدا ورقسي باد الوالو يمرض يصوراو ورقسي باد الوالو قع ناس المشاكل حنا خدمت ورقسي باد الوالو. علاش؟ ربي تبارك وتعالى يطبع في القلب الناس وراسو يقسي تحرك تا كانت غاوسه. يعني يقال لك ربي تبارك وتعالى في المنافقين خشوب مسنده زون كان مضربه زون كان الكاتري ولا قسيت تحرك والو. علاش؟ اشكو يعاقب ربي تبارك وتعالى اشكو يفليت الفريضه زغل فرائض ربي اللي تيقان تزليت الجمعه. هذه تيني ربي تبارك وتعالى في القران الكريم يا ايها الذين امنوا اذا نودي للصلاه من يوم الجمعه فاسعوا الى ذكر الله. ربي تبارك وتعالى راك يقرا يمؤمن يقرا يسمع الناس رسني التيني يحتفل بميلاد ناس الجامع تفتهم صدر الذكر ربي تبارك وتعالى تفتهم سلبيت ربي تبارك وتعالى فاسعوا الى ذكر الله كل غليل الحفوس كجد وذروا البيع. يحرم ربي تبارك وتعالى البيع والشراء لوقت الاذان ويسين الوقت اللي فوق الطالب يغلي يسقل المنبر يبدو المدن اللي تدان هالنسوت للبيع والشراء كودان. وذروا البيع ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون. هان الوقت اللي تفوق الروح انك تبيت لك قدام ربي تبارك وتعالى هتوري انت في بدا العمل انك هاتي الدنيت تلقى غير زون السبب ربي تبارك وتعالى يسق زدان زار يسمغي الربيع الطمزين الخضار الفاكيت يخلقي قنوان يخلقي كاليون يسكر تافوك يسكر ايور كله غادي يسكرك ربي تبارك وتعالى باش تستعاون تاقيون كتعبط ربي يحاول تزلط الجمعه يعني ما تسكر حق وكال حاول تزوم رمضان ما تسكر حق الدنيت يحاول تعشر فلوس انك ما دات الهيت يحاول تسالات الخير دو فولكي ما راه تفتو قدام ربي حنت بيت له قدام ربي تبارك وتعالى غسلي ترو ميد نحتار وانسن رو نحتم غارين نس رو نحي كازنس رو نحي الدارسن ولكن تبان بلا ربي تبارك وتعالى كان هونش كان افي خصها بنادم يماغ ايفتوس ظليت الجمعه هانت قال الفرض في كل ما يقال مسلم صلاه الجمعه درسي ربي كوز الشروط ونحن نكوز الشروط هاد هان الجمعه تلقى في النص الفرض الشرط لكل زوار يقات الاقامه يعني بنادم اي ليحت ما زيرت الناس اما غولي سافرن يوم زغراس فتسكر من يضني هنغونا صلاة الجمعة ورفلس تلقى الفرد الشرط لكل زوارن باش فلك تفرد تزليت الجمعة اتيتي ربي حتى ما زرت لي حتى زغت يحتكيتي ويزن زنيت لي تحتي زنيت لقيتي يوسو قادر تحو قادر تارودان يعني اتلي تحلم دينت اسل الجامعة كي في الوقت حلم دينت لي حتى عشت. اما اليوم زنا غراس يسافر يفتسكر من يضنين درس كالغرضة يفتات جزر كرانيان يفتسكر العمل يفتسكر التجارة هنغونا تزليت الجمعة ورفلس تلقى الفرد. علاش؟ اسكو سيدي النبي صلى الله عليه وسلم الوقت اللي سافر يفتد حجو يشكد من المدينة مكة إلى عرفة أسل الجمع وريزل ربي الجمعة يزل الظهر سنة الركعات يستبعد سنة 10 ركعات ونش كان فاكنا العلماء هانت ظليت الجمعة ربي ورتقى الفرد فولي سافرن هان ربي تبارك وتعالى ورفلاسي والجبال الزلطة صليت الجمعة دور فلاسي وجب ربي تبارك وتعالى اي الزل صلاة الجماعة دي فيس ربي الرخصة تزلت لي حلان تكوست الركعات اقسي الزل سنات زون الدور اقسي الزل سنات العصر اقسي الزل سنات العشاء اقسي الزل سنات واللي سافرنايا مادام وري زدري 3 ايام حغلي سيفتا الشرط والسين باش تقل الجمعة افلاك تفرض الجمعة الدار كوري كان العذر ما يقال العذر قد زول الانسان مثلا مريض يمرض الانسان كان المرضى يحيف صلاه الجمعه ريس زايد دوريس دار ينكر يفتح كرا الفتيح ولا درس تيرزي حضر الناس ولا فوس الناس ولا رتي تضنو قيون زباهره وريس دار يحف فوق تفوك ولا كذا كيمرز
ربي تبارك وتعالى يرفع الحرج في المريض، واللي مريض ولا واللي دار كان العذر، ان ربي تبارك وتعالى ورفلاسي وجب صلاه الجمعه. الزغل اعذار المشقه، يعني الا ونزار إلي الريح لاني جوان يجوان، يعني ارتسين ما يفسس ولا ما يصداين، إلي ونزار ولا ثلاثه فوق تباريك قوتن تاكوكت مسجيد، يعني كل الحاجات اللي حكت لنا المشقه هنربو راه كثيره. ايتنا ربي تبارك وتعالى يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر، يعني يحل ونزار يحل الريح لاني جوان ثلاثه فوق تباريق صحان تاكوك تمزقيد بنادم يعني حفتى مرت ان غدو فلاس قال الجمعه الفرض راه يزال الظهر غير اللي حله، ولا كذلك هو اللي مريض بنادم اللي مريض يستنى كاع يمسح في الجمعه راه يمرت شويه ولا يقدر تزايد المرضانس غادي ربي راه روح تكمينس يزال الظهر نسيح يزدار يبيد يزال يبيد ورزدار اي يزال سو بيداد يزال سيغيور. ايتنا ربي تبارك وتعالى وما جعل عليكم في الدين من حرج، دارتيني النبي صلى الله عليه وسلم ان هذا الدين يسر، اتي الدين الاسلام يقاين الدين باهري سهل، ورد الزارت اتزال سو بيداد الزال سيغيور، ورد الزارت تزومت فضرت الشت تعاودتي النهار، ورد الزر سايس تعاود دارك السكر ولا كان المرضى اللي يريد تجين صفوغ الفديه، ورد دارك الفلوس ورد صفوغت والو. اتي الدين الاسلامي كاين الدين اللي حرت لا المشقه. سيدنا عبد الله بن عباس اللي كان يويسن عميس نسيدي الرسول صلى الله عليه وسلم يوصي الله ونزار، هو تلكم الوقت نزاليت الجمعه ان المدند ان يسواني الوقت تلكمت اشهد ان محمدا رسول الله اورتيني تحيي على الصلاه اني مد نصلوا في بيوتكم غسلي حي لونزار يدي نوقاقن يدي نسمان يدي بلوز يدي نفتلاس ميد نرزل نحت قمان سلمود ناري قريس السمعيت لو قلينا أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمد رسول الله ورسولتيني حي على الصلاة هلتيني بد نصلوا في بيوتكم الزلة ربيحت قمان نون يقز انت الفقيه قيم انت زليت ولي لا نزليت ولي يقربن ميد لي زنت ما تمزقيد لي فورت لا المشقه اما ولي يقوغن هان وات درس الرخصه اني الزال حتى قمينس وكان اللي يحس في الميدنا الى مده لتيني صلوا في بيوتكم ارتعجبن الناس علاش يحاول يضر العجب الناس تيهم مشكل اللي يسكرح يسكت ولي يفكن سيدي رسول الله صلى الله عليه وسلم شكون العدد من السنه غيلا يحسكت كان السنه اللي تعجبن ميدنا شكون السنه تلقاتها غريبت ويدرس ما السن ميدنا غير السن غير الملهيات الدونيت السن السميات الافلام السن السميات الالعاب نتكورت السن السميات الروايس السن السميات لقوة الماكلات لقوة الحوايج ولكن الفقه الدين يدرس ما تيسن غير اللي تيتوهمان غير اللي خصها تيسن بنادم وليس بها هكا الوقت الزغلا اعذار اللي خصها اللي كان الرخصه او الزلط الجمعه ان ربي العذر اللي زوارن إيقات المرضى واللي مريض العذر ويسين ان المشقه الانسان دارت لا المشقه بعد ملي دارت لا المشقه وريز دار في المسجد يحفت عليه مرت العذر والسكر دي ربي إيقات بنادم اللي يقصد في الفلوس النس ولا في النفس النس مثلا غرس اللي يحفي المسجد اللي نقسم اللي تعرض نيميد كان الباديه تلقى ديك المسجد مثلا ين 2 كيلومتر ولا كيلومتر ارتيني مخرنحو غراس عرضني هادي فلان وتنغواد سوزرو غواد لو حنتي ديك الموتور وناس الموتور ولا كرانيني كاع عساس عسيس فايده ميدني اللي حكى الفيرما ولا حكى اللوزين ولا لا ستاسيون ولا كرانيني كاع ضبيب الا حنا مستعجلات ولوفاني ضبيبنا كله في نفس المسجد لا بدي غامين جلسن اشكون الا ما نديش على غفله ثلاثه مغرت لي ريرو الا ما يضرني الا ما يرزاني الا ما تمز المصرانه الا ما تمز معدا الا ما فتنك المراره وليتم كان نكون السبيطار غاد غيره خوفا على النفس باش نكون نحافظ في ميد نفس صحه النفس لا بدي غميان حنا المستعجلات يتقل اي الزل دوري غما اي الزل السبيطار غينا اي تقسم ميد ولا كراني يخدم الا يتكلف الامن كاع عسكري يبيد نحل الحدود قبل تمازير تدوريك شمكره للعدو ولا كران الثاني قال بوليسي لا حروم بانا تيخصها قبل ميدن ولا غير ولي قبل انت بس كلات ميدني قبل الطوموبيلات بس كلات حميت المسجد ها نغوانا ندفو ميدني الزل الجمعه
يعني كلشي حاجه اللي حل المصالح ميدن اللي حنا الويدانس يعسس في فلوس الناس ولا فكره الفيرما ولا فكره الستاسيون ولا يخدم المخزن يقابل تمازيرت ولا يلحق على البلاصه اللي يوري فات كيسي فوق ولا يخدم في السبيطار ولا حل البومبيه كله غير ربي هاني خصها تسكر النوبه يحكى لك راه ولا كوز كل جامع عرفتو يقيسني الزلط غاما وياض الزلط دور بلاصه الحله الزغ الاعذار او الزغ الشروط للجمعه باش تلقى الواجبه نشرت اللي زوارني ربي هي قالت الاقامه بنادم اي لي حتى ما زرت الناس الشرط والسين السلامه من الاعذار ما قال الاعذار هي قالتني ربي ادورتي المشقه ادورتي للمرضى ادوري قبل ما كان الحاجه اللي تعلق نص الارواح ميد ولا سويده نسن واللي قابلنا اذا ميد نخصها كاع الساس هي غاماغين الزلط دور الناس واللي قابل الارواح ميد الا حس السبيطار الا حل المستعجلات الا حل الانعاش واليوفين قالت مد لي مريض ولا حتى واللي قابلك رمضان واش كدارك باباك مريض حس السبيطار تقابلت ولا ماك ولا الا حت قميت قابلت واليوفين كر واليوفا ايفتو ايتو الدار والو حت قابلت ها انت واش كان قايل العذر الشروط الجمعه الحريه يعني ورتوج في اسمك واللي كان اسمك وين غير الحمد لله هاني اسمك غير سلان غير نلقى كله اسم كان ربي تبارك وتعالى اللي حديته بعثني بصلى الله عليه وسلم ميدني كتيني الا ما قال الحر الا ما قال اسمك هو يمكسمك اللي يحكوا لفتان يعني ولين غنروح يتلقيان واللي الشهر رمضان يتلقيان واللي يوقع نحط الظهار تمغارت نسيت تلقيان اي اللي يحكوا له يعني الحمد لله ناقص اخيرا تغامان ميدني كله قال الاحرار اشكون الاسلام الدين الاسلام يوش كاد باش يحرر الدين الاسلام يوش كاد حريه يوش كاد هكا يحرر ادور تعبت تزران ادور تعبت لا سياد ادور تعبت لا شياخ ادور تعبت بنادم ادور تعبت شجرت ادور تعبت زكارت ادور تعبت قرامن واش كان الاسلام هكا يحرر غا تعبت ربي واش كدح الاسلام هكا يحرر او تبعت الخرافات او تبعت الاساطير لقوت الخرافات وهو عندك فلان ركتو تاقات نغي ركتو تاقات نغي وغيت تلاقيس البركه ازرو ديال لاقي الشفاء تقرعيته ديال لاقيس البركه الخرافات كله حيتنت واش كدير الاسلامي هكا يحرر الخيران اش كداح الاسلام هكا يحرر حل عباده الشهوات او تعبت الشهوانك تعبت نفسك انك ترى الشهوانك تسكرت انك ترى نفسك تسكرتوه خصها دار كاين الجا من الدين اشكون نفس نتات تلقى زوج كرا هو يسيهيجن خصها ديما تطمس للجام ما قال الجام يقات التقوى يقات الايمان يقات الدين حتى الزل النفس حتى الزل سكران تغوصل الحرام طمس السوره تجد شفتو اذا الاسلام واش كتذكر هاد الانواع الحريه واش كدا يحرر الصغي عباده الاصنام الاوثان العباده اليزران العباده لا شيخ الاولياء السادات ارث تحترام واللي قال الاولياء ربي وين ورات التعباد اش كدا دير الاسلام كيحرر بحال الخرافات حتى بعت الابراج هو درس البرج الجوزه هو درس البرج العقرب وتفتو داروا كهانات تفتو دار الشوافيات تفتو دار فلانه وريد زر ريد زر زهرينو ريد زر رزقينو ويحتري الثالث خصها تكدر فلانه يستوي كذا تفتس كذا كله هاني غير خرافات ياش اللي سمك دا يحرر العباده النفس العباده الشهوات شروط الجمعه الشرط اللي كانوا يسكوز اذا الشرط اللي زوارني قالت الاقامه اتري تحت ما زيرتنك الشرط والسين إيقات بنادم السلامة من الأعذار الدرك اللي كان العذر مثلا تغامر تحت قمي زون المرضى زون المشقة زون بعد ما يحكسوا في ويدنس ولا يكسوا في النفس النس الشرط والسكرات الحرية أي بنادم حر هذول يقسمك الشرط والسكوز إيقات الذكورة الجمعة ورتي وجبر بيفت مغارين يوجب طب في رقازن واني تام غارت يحترى اتفتوس الجمعة هاني فولكي إلا قيس لاجر والنور فلاسي قال فرض علاش فاسوري قال فرض ربي تبارك وتعالى يخفف الناس اش كنت مغار تقابل دريت نس قابلتي قمين سي خصها تقيم كلي خصها تقابلتها مغار تغار تيرم نس تسنو الماكله نس تقابلتها الوان واش كان حس سكويله حرم دراسه تبدلت الحوايج نس تهلا قيتسن ها درس لاجر زيدو كان تكا جمعه او واحد درس لا الوقت تيرا تفتو التنتات اتسفل يديك ربي تحاضر الدعاء علي تدعوني مسلما توي تذكر الفايده انا رقص الا لباس اريتني النبي صلى الله عليه وسلم حين الحديث وخا الحديث وريس حضر بعد المحدثين وان العلماء وسنسيس انك الجمعه تلقى الحق يوجب ربي في كل ما كان مسلم ابرا في 4 يسمك اللي كان اللي في نساو الساعه اللي تمغارت دوا الزلم الزين دوا اللي مريض الجمعه تلقى الحق
يوجد ربي في كل ما كان مسلم أبلا ولي كان يسمك أن غير هذا رسول الله يسمك عن رسول الله يعني ربي تبارك وتعالى يوحد الدين الإسلام يحرر مدنا كل نحو العبودية تام غارت وفلاس توجب تزاليت الجمعة علاش ما شكون ماشي شكون تاتي ناقص الدين ولا ينقص الإيمان نسوه اسكا ربي تبارك وتعالى يرى فلاسيس خفيف اشكو تام غارت هاتي ارتارو هاتي درت ارتكو الدري السوم هاتي تقابل الغاز هاتي تقابل تيقمي هاتي تقابل تصبين يعني تام غارت هاتي غارت تيقمي الله يحسن العوان تقال الجهاد ونش كان في ربي تبارك وتعالى يستفسف تمغاري وفلاس ندي شديد والفلاس ندي فرض الجهاد وفلاس انت فرض صلاه الجمعه ولا صلاه الجماعه الى عدد الامور ربي تبارك وتعالى يود قسنت التيسير في تمغارين اللي كانتي مسلمين كذلك هاد الصبي اللي مزين كذلك هاد اللي مريض اذا يا ربي هنولي اريد زلا انت صلاه الجمعه هني عصى ربي تبارك وتعالى هنوقعا في إحياء الكبيرة اللي باهرين قرن هنقيسيات العالم النفاق هن ربي تبارك وتعالى أريد تقلفوا للنس ورسول يتوي الفايدة وريد تاوي العبرة أريد تيني مياغن نكي والسح مياغن وردالي الخشوع وقايونا اللي كيطادن تيغاوسي وينو عكسنت وروفيح الراحتينو تام غارتو ريتو مزغراس ترواولي قدان تجارة ولي تسخر هان كله غني قاس السبب النس كي يتيغان أشكو أراك يقرأ ربي تبارك وتعالى أراك تيني حي على الفلاح كي نسوه ما قال الفلاح يقال الربح أراك يقرأ ربي تبارك وتعالى باش ربحت وين كي توقيت تين تلكمت توقيت تسوس مسجيد توقيت الطودات توقيت الزلط تقابلت غينا القهوة تقابلت البيع إلى غير ما يتقاون السوق الجامعة تولي الزنزة والو إخوة السوق يرزم أنت تحاول تيقزون الشيطان يقول غير أنت غير نشتي يبرين قال الفرد يبرين تورتني في الدرس الجامع يقز قيس الوحي وين تزلت الجمعة ولا قيس السوق اي الزل ديال موسى انك تلا الغفله هان الغفله اللي مقرن هي حتى اللي حليت اشكو كون ديوا ربي تسنت ميلان وراه غينا تقورت اشكر ربي تبارك وتعالى على كتيني في بيوت اذن الله ان ترفع ويذكر فيها اسمه تيمزقيدي ويل بيوت ربي يسبح له فيها بالغدو والآصال رجال لا تلهيهم تجارة ولا بيع عن ذكر الله علاش ها غادي دوش كان قال المهم يخافون يوما تتقلب فيه القلوب والأبصار بل ما يسكن الحساب يغسرني بيدك قدام ربي إما الدونيت هنا تتزرينيت غادي لك ممكن غيلا غادي تزري صافي ما رسول نعيش ما رسول نزر غادي نزرات رسول طلب ربي تبارك وتعالى هذا حرزق غير حسن الخاتمه هذا حيا ربي غير حتى يفوت اما غادي انا نسكرت الدنيا لحد نصغي ولا ما ركيسا والو ورديك تاويت بلا العمل اللي يصلحني كذلك الزغ المخالفات الزغ الاغلاط اللي سكرنا ميد نحت صلاه الجمعه يا العداد ميد عرفت صلاه الجمعه تلاقي ريحه العرق وري نقي الحالة النس وري السير الحالة النس وري مشدا الزر نس وري لسا الحوايج النس نقينين يفتاس الجمعة يا ربي السلامة يعني زودي حيرة اديك كزور انت يفتضل ربي تبارك وتعالى وكان سيدي ربي تبارك وتعالى مسيحي التنين يا بني آدم تروان سيدنا آدم يا تروان آدم خذوا زينتكم عند كل مسجد الوقت اللي ترمتي مسجد لسات الحوايج اللي كل دراني فولكين تضام تقمن الريحه سنقص مصطاش النون تقدم تمرت النون تقدم اسكر النون هاتي العيد تقال الجمعه حتى الجميع قالوا العيد هاتي غصن احي خلق ربي سبحانه وتعالى سيدنا ادم غصن يحكش باباتنا ادم سجنت غصن تقسي فوق غصن حيتوب غصن لا تقوم الساعه حتى الجامع يسمى ناس يوم الجمعة اشكون تاع يسمون ميدن ربي تبارك وتعالى يوم القيامة انت يسمون ربي لخلق آدم انت حنمون ميدن يوم القيامة يوم القيامة قالت الجامع واني ما الجامع الله أعلم إذا بعد ما يفتو السم زقيد يا وين ديس كرا البلو زي بين تركا كله ولا يفوق من الكراج نتاع ميكانيكت ولا الكراج نتاع السيكليست يكشمني كاع كله لا كريسي كاع كله ياك ودي لاباس متى تم راد سير لحالة انك نقيت لحالة انك تاش كتسم زقيد ولا الا ما يزنز السردين يشكني الجاك ولا سيسي ماني كشمني يروب لي ميدن يسا تصنت ميد الخطبه ولا دقني نخارنس ولا ما راه سكرن يخصها بنادم يحكي في الجمعه اي يغتسل اي السرد يغزغ السنن اريتي النبي صلى الله عليه وسلم الحديث ديال سيدنا عبد الله بن عمر اذا جاء احدكم الجمعه فليغتسل الى دحيا اللفظ اذا جاء احدكم الجمعه من الرجال والنساء
تا مهارتي حتى في الجمعه باش دير سيلاج تنكر انت تزيك صباحي ربي تسير تسكن الاغتسال نص توضا ناقص سكرنس 3 حوايج نقينين فولكينين سترنين تفوت انت السمزكيد ماشي بعد ما يفتو السمزكيد يعني ريحه الناس الزمه ورني الريحه ورسال الحوايج نقينين يفتو يعني الاحاره الخدمه اللي تقدا احاره كانت مغرا ذاك روم بدا كل سيستوا يحضر سكن الاجتماعي لسي حوايج نقينين يحيرا كانت مغرا ولا كان الهضر يستجل بيت ليكون داك فولكين ولا داك الساعتين الجديد وين يحرس الجامع يفتو الدزال عرفتي انت فاتي يعني يفتو سكن ولا مدح ما يفتون والعياذ بالله سكن الحوايج الا قيس الصليب انا بعد ما بعد ما مسلم الا سن كران تقشاب رومين الا قيس كران الصليب ولا كران تجمع تيخشن ولا يصور قيس كريك زين هاتي الا ميدنا غير تصدقان بعد ما يتزلا تفتن الحوايج نسي يصور قيس نوايدي هو ما تتدلي ما معناها ولا بدل ما يتزلا يبدا قدام ربي الى الصليب بحال الحوايج اللي تيتزلا السميه كان الصليب هاتي العقيده الكفرين هاتي سيدنا عيسى اريد تصلب ولله ما تصلب ولله ما سني قربن يحتلسيت كي الصليب هاتي معناه لو كان يحتني تي غادي تنورو من نصحى هو اللي تبادل الدين النص يا العدد المخالفات وكان الغسل الجمعه هنيغا زغل المستحبات يوم الجمعه قالت النبي صلى الله عليه وسلم من توضأ يوم الجمعه فبها ونعمت ومن اغتسل فالغسل افضل كنت بعد مي درت اش كان من العوالي لو كان احنا هاد البلاصه غير تقات زنيت غير يعني 4 كيلومتر ولا 5 ولا 3 ارتاش كان من دور نص كراس دار وراد لكن مع تفوكت مع غرس اركح كله عرقن هذا سيدي النبي صلى الله عليه وسلم الحديث اللي صحان لو اغتسلتم يعني يكون كتسرد من حاله النون يفولكي بنادم السل الجمع يفولكي سيسرد باش يدوري صد عميد وكان الفقهاء المالكيه العلماء المالكيه راكتينين يخص بنادم ما يحيفوش الجمعه ادوري السرد درك حيفوغ ماشي تسير تزيك صباح تفتو تخدمت تعرق تبادل كل الزوميت عاد في الجمعه هو راكتين العلماء المالكيه يخص بعد ما دوري السرد الغسل الجمعه راك يقرب في المسجد يحل يعني ميكي الشاكر الماكله ولا يسوى كرا عديفهم ولكن ماشي يسير انت زيك صباح يفتو يخدم على الفيرما 12 في المسجد تورسوا السكريات واش كان فينا ابن عاشير وسنة غسل بالرواح اتصل يعني يفولكي ايلي القرب قال لي اغتسال الخروج اشكون ما قال المقاصد الغسل باش بنادم يحفو غينقي يغتسلت كي مع 6 زيك صباح ولا 7 تفتو خدمت حل فيرما ولا حلوزين ولا كذا يعني هاد حتور غير اللي تقيت مش كان في خصها بنادم ادوري السر ديال حل الجمعه راك يقرب يفو كذلك الزغل اداب الجمعه بنادم يعني ايش السؤال حالة نسالتني ابو سعيد الخدري في الحديث اللي في النبي صلى الله عليه وسلم غسل يوم الجمعه واجب على كل محتلم وسواك ويمس من الطيب ما قدر عليه الحديث نبي سعيد اللي يقول الامام البخاري النبي صلى الله عليه وسلم غسل يوم الجمعه واجب على كل من احتلم قال زغل واجبات حل الاخلاق الاداب السنن المؤكده ولي قال واجب بمعنى حيت اغتسلت هاتي الا فلاك الاثم وسواك يستر بن مينس اشكون يميد انت ستقرا القران انت ستذكرت ربي انت ستسلمت في ميد انت ستسبحت انت ستحمات يعني ما يفول كيسير دي مينس مزيان يفا ربي الحمد لله الصابون يفا ربي الشتات يفا ربي السواك يفا ربي الخير يخص مسلم ينقي اشكون الدين الاسلام يذكر هاد الانواع الطهاره انت غير تزرتي ميزاني مسلم ركنت لقوتنا الزبل عمرني الطراس الزبل عمر الاسواق الزبل لقوتنا الزبل حمين تقمه لقوتنا الزبل حمين المدارس لقوتنا الزبل حمين الادارات زرتي مسلم من الحال اتي الدين حكني ود النظافه النبي صلى الله عليه وسلم يود الطهاره للقلوب اي نقي القلب منك القلب ما ولد ما تا مسلم تا ينقي اقسروا لي الكبر اقسروا لي حسد اقسروا لي الشك يا ود الاسلام الطهاره الثياب الحوايج اللي كتنقين اقسروا لي النجاسه اقسروا لي الاركان ماشي لا بدا تقل جديد اوهو هكا نقين يا ود الاسلام الطهاره للجسد داتنك تنتات وياك الاسلام هتسيري البراجيم غي يعني غالي لا قريدو غي كله البراجيم غي وياك الاسلام يعني تنقص الشارب انك تنقص المستاش انك وياك الاسلام حلق نتف الابط تحيه الدوتيت انك وياك الاسلام حلق العانه الشعر اللي يقرب العوره انك تحيه تسنقيد وياك الاسلام تنظيف الاسنان ترجيل الشعر استعمال الطيب
هاتي مش كده قال بعد ما ينقي الحالة الناس قاد دات السوا يحب الدميد البس تدون ريحة تنقين اذا السواك وان يمس من الطيب ما قدر عليه مش كده بالنسبه ورقاز تام غير ترى تسير الحالة الناس نقي واني النورتك كالحاج اللي متقدون ميد ماشي حتى غير تفتو استوري صدع التيام اريتني الامام بن رشد وغادي قال الفقهاء المالكيه اللي باها مقورنين وغاد الحفيد بن رشد الحفيد اللي دارت له بدايه المجتهد ماشي ولي دار البيان والتحصيل جديس اريتني آداب الجمعة ثلاثة الزغل آداب الجمعة كرات غوسوين الطيب أنت كثر الريحة الصابون الكافور إنما تصدرت لا غير اللي يقدم ولا الجديد الطيب واللباس الحسنة تلست الحوايج فول كاينين زرت غالي كوي دركا فول كاين تقمي تلست والسواك لا خلاف فيها بين العلماء سيدي الرسول صلى الله عليه وسلم إني يوصي الصحابة يعني ما راكم يضروا يحسغا كل ينقيتون يتجلبيت أسياج خاص الجمعة الأعياد ما على أحدكم لو اشترى ثوبين ليوم الجمعة سوى ثوبي مهنته يعني بعد ما غير يخدم يلقى ميكانيك ولا يخدم حل ماكينة وقرن يزيد ولا يخدم يلقى السكليس ولا الحكرة المحلبة ولا يتسوق التاكسيات تيرا يخدم الوقت يقرب الجمعة يكسي حوايج اللي يستخدم يسكر انت الفوقيات الناس السوان ينقين يقني ميكن الريحه يسير دود منس عرفتي راه يفتو لي بيد قدام ربي هذا الموعد ربي تبارك وتعالى يخصها تفتو تنقيت ونش كذا فاكين النبي صلى الله عليه وسلم ما كيضران يحتسغيت يات الفوقيه ولا يتجلابيت خاص استجد انت تقدر تنزل الجمعه الوقت اللي تفتوت الجمعه توضات للسترسيس تفتوت وكان هناك كذا في ربي تبارك وتعالى خذوا زينتكم عند كل مسجد وكان بالنسبه للغاز هنرك لا ما يسيوفن ايل استجل بالتمليل ولا الفوقيه تمليل قالت النبي صلى الله عليه وسلم البسوا من ثيابكم البياض فانها من خير ثيابكم وكفنوا فيها موتاكم غير بعد ملي يموتن الكفن هاتي واخا يسنقا لي زار سكان ولا ازكزاو ولا اصفري ولا اصقوغ ماشي مشكل واني فولكي ايسن قال لك فن امليل ونش كان فات قرمي دنغيلا يولي يموت لك فن امليل في الحديثات اللي ديونا النبي صلى الله عليه وسلم كذلك بعد من يفتو الظل الجمعه اني فولكياس استجلبيت ولا الفوقيه تمليلت يحاس اليوفا اي اريتني ربي تبارك وتعالى فاتقوا الله ما استطعتم كذلك الاغلاط اللي سكن مدن يوم الجمعه التفت بنادم مالي تماطال كيحيد المود يغلي الطلب سيك قل المنبر تبدو الخطبه عاد انت دير ريدو يحتي ضربي يحتكي ضربي يحسك بدا هيك لاباس يمت لك الله بركانتات وراك درسي الى السوق ربي السلامه اتيقى مسلم اللي تشهد لا اله الا الله وان محمد رسول الله واني تظليت الجمعه ولا تقسي الى السوق تيويت الدنيا تقصد انت الرزق يقصد انت الزلط يقصد الفقر واني اترك السنتا باللي ما حد اني تفضل الجمعه يلاه درتي تزلزل الفقر يلاه درتي تزل المشاكل اذا بعد ما يخص يفتو بكري اسم زكيد خصها بعد ما يفتو بكري اسم زكيد كانت تنميد الزمن الصحابه الزمن التابعين ارض ظل الفجر وصل الجامع ورين استقمانس سيرن اغتسل فطرن في تونس الجمعه زند العيد يصدر ما يكلي تقرب بلو اغتسل العيد مقورن ياك الزرا ما كتقالو لا حتى تاكسيات لا حركيران لا حتي حونه لا حيد بوغروم كلشي يقن هاتي الجمعه كان خصها تدق هاتي كان كل واش كتحتي قال هذا الزمان ورسول الله والو ما يدوسوا السن الدين ورسول الاسلام هاتي الامام مالك ان ياك يخصى الاسواق تقل وقت الجمعه ايقن السوق ولا القهاوي يخصى ولي الامر يسكر يتلجنا الحسبه اللي راه يتكلف صغيره وانه فاني يرزم وقت الجمعه يسقل المحل شكون الجمعه كازون قلت قال وقت العيد مقورن العيد مزين ارتنكر زيك صباح حتى في الدنيا تصفر فتن كل مجلس مصلى هذه هي كان السي تيغوس الجامع وكان فاكيتي الامام ابن ابي شامه وغادي يقصر العلماء مقورن انك البدعه اللي زوارن يستقع الاسلام يميدن وجان تبكير صلاه الجمعه قد كل زوار يستقع الاسلام بدا نميد تابع الملهيات تابع الدنيا الا ما يقوم غير تفرج على افلام تفرج على اخبار تفرج حتى كورت اريت الصا الجمعه وتا تهمه ولا تجلس الى السوق اريتني النبي صلى الله عليه وسلم الحديث اللي ديال الامام البخاري ومسلم الصحيح عن ابي هريره اذا كان يوم الجمعه وقفت الملائكه على باب المسجد
راه موتيني ربي تيجمع عناد باش تكون معلبان. هان بنادم خصها او يتشم تحدي الناس. هان الحياة ودرست لك راه القيمة بلا تزليط. الجامع ارتبيداد الملائكة ربي حمين تمزقيد. اتي سيدي اتي نكون تنزرا دوريتم كانت تنزر ويني سيدي رسول الله صلى الله عليه وسلم انت يحتنان احساس سيستم انت الوقت اللي انت لكمت الباب انت مزقيد اتحسوت اتعتقد بالتي الملائكة بيدنا غينا ما تسكارن ارت كتاب السميات ميدن هادو كان ترزم الباب المزقيد ارت كتابن حماد بن عبد الله محمد بن سعيد ارت كتاب السميات الاول في الاول احساس تحسوت ماشي كي داكشي تسمى زقيد تغوبشت ما لوراك ذاك الا السوق يموت لك وراك سمات سكات نقيت انك ومثل المهجر. هانا وليد واش كان بكري حلقه الهاجره يلا ترغى تفوكت وليد واش كان بكري السم زقيد وليد واش كان الزغل الاولين يلقى زود بنادم اللي تصدق صورام يحتفي السم زقيد بكري حسا علي زوارن هان تقيت زون ذكرانيان اللي هدان اللي تقربني ربي تبارك وتعالى صوره مازال مشكل الله جرى دار كيلان ترى مغيلا 3 مليون يلقى. ثم كالذي يهدي بقره واني واش كان الساعه السنات زون كان حيت تصدق ناس. ثم كالذي اهدى كبشان الساعه السكرات انا نكون غير من 8 الا ما دوش كان مع 8 هاتي تصدق صوره الا ما دوش كان مع 9 هاتي تصدق ستفوناست ولا اغوي الا ما دوش كان مع 10 زودو كان حتى تصدق سو القاع الا ما دوش كان مع 11 زودو كان حتى تصدق سفولوست الا ما دوش كان مع 12 ولا الوحده زودو كان حتى تصدق سكان تقليت وزر من منارام ستفوناست سو القاع ستفولوست سوالو الا ماني تقولنا كنت اركي حيقول الفقيه سجل منبر الملائكه رسمونا الكتوبانس قولنا ارتصنطني الخطبه. الملائكه اللي خلق ربي تبارك وتعالى ارتقزمن ميكين سيقنوان باش تصنطني الخطبه غاد حاضرنا حنا مجلس الذكر. الملائكه اللي يعصم ربي اللي خلق ربي حتى يفوت الا غير السميان سور تسجل هاتي ماطل انت ما ديت لها يا 400 ريال الفضل يا نسيت روغو يا التخمير تزكواط يا التلفانيت يا التبيموت مش كدوك زيد والو ضيعت يا الصدقه اللي باري قوت ما ديش السنميد ما يلان حتى بكير صلاه الجمعه هانو لله ما نخدم زيك صباح اشكون الدنيا تورا ترور يعود تخدم زيك صباح تخدم تدكوات تخدم ضيد وتخدم الجامع تخدم السبت تخدم الحد الدنيا لحد نصغي دلوقتي في صدر ربي تبارك وتعالى ان الرزق زايد ماشي سيتنقص. سيدنا عبد الله بن مسعود يقزق الصحابه اللي حب ربي تبارك وتعالى يشكى هو الجامع السمزقيد يفتكر هاد ميد نزوار نتيد يغا قيس الحال اريد زيدو يونس الناس تقيت ويسكوز واه يزوار كيديان سين كراد ويسكوز يعني وري رضا شكون ريق الاول انت سميانس التقياد حل كتاب الملائكه انت كل زوارن يحضر مزميد غير كلام معاونه ولا كراو قرن ولا كران الزيت ولا يحرس السبيطار الف بكري باش يزري انت الاول باش دوري مرت ويني تمريت اللي خرت وراسوسي الهم تمريت يوم القيامه ورتقيسيوي راكيتي النبي صلى الله عليه وسلم هنكر نميد ارنطماطل ارنتيتين في الخير اركي حتى نسمط ربي يوم القيامه الوقت درتو حساب نميد ناس درا نميد دار تقلت كي علاش اش كنت كيتسين حد الدنيا تقلت ورتاش كتحلقت. كذلك الزغل اخطاء الجمعه يقد تخطي الرقاب الا ما ديكش لا نطبع التمغالين غيلا ولا بعد الغاز ديك الشمس مزقيد اركون لو طب جمد باش يفتح اي قور انت غير ليره يحتكشم تاع بيس الجمعه غير اللي حكيتي ويلو تقاور تقيس يحتو في تميد تقاور الصفوف تقاور بلاصتك يشكا ديال يا ورغاز السمزقيد النبي صلى الله عليه وسلم هاك اللي ديوي سيدنا عبد الله بن بوسر انيك النبي صلى الله عليه وسلم اي تختاب يزري ورغاز يكشم دا اي تفرق قرميد اي تدي غوا يدي غوا باش يزري انت الناس النبي صلى الله عليه وسلم يجلس قور هاتي تصدعات ميد نضمطلن واكيتوش كيد تقريت نتري تقور تحس في لي زوارن الناس اجلس فقد اذيت وانيت
عادي تميد نصدعات ميد نتشوش في اللازم ما طلطن. وهناش كان فاكنا العلماء بنادم يحييكش ما يربي السمسكيد ولا مجلس الذكر ولا تصليت الجمعه هادو اللي طب جميدني نحتي تيوي وقت يقوركيس ابلا يحاس تبين كان بلاصه تخوا هاكو دان واخا سيزري يحسي سيزري هان ماشي مشكل. وكان هنا ولي السردن أسل الجامع يغتسل يفتو بكري يلبس الحوايج نقينين يقن الريحانس يفتو السمس قد تصنت درس يلا جابه ريك قوتن اريد تينينا بصوص لما الحديث ديوي سيدنا سلمان الفارسي من اغتسل يوم الجمعة وتطهر بما استطاع من الطهر واللي السر داس الجامع السر دات النص الغسل يقن الصابون يقن يمكن الريحه يقن يمكن المسك يبخر يسنقي لحالة النص يدهن تمر النص يدهن الزر النص يقدا لحالة النص ثم ادهن او مس من طيب ثم راح فلم يفرق بين اثنين او تفرق تقل ميد نرطب باش تميد فصلى ما كتب له من النوافل اتزلت عليهم وتزرت النوافل ثم اذا خرج الامام انصت غفر له ما بينه وبين الجمعة الاخرى. أكيد تغفر ربي الذنوب نص السيمانة كلت ما تسكرت تسيرت تداتنك تلقيتني ميكن الريحة ورتفرقت كرميد نحت مسكيد تقورت غير حنت لكلمت تصنتي الخطبة مزيان ورتساول التكرانيان تزلتي ميكن النوافل الله جرنك يا ربي إيقات أراكي تغفر ربي من الجمعة للجمعة هو بيكسات أتوم غارين تاكل انتي أدستاوي من الخيرات أدورت نيت الجمعة ورت قالفرت شفت مغار تقورت تحت قمي أرت ضيعت الوقت النم قلني يمكن بكري تفتوت السمسقيد ارت السباح ارت تذكرت ربي تزلتي يمكن اني موت زرت نزليت يعني 4 ركعات ولا 6 ولا 8 ولا سنات ارت تذكرت ربي ارت السباح ارت تدعوت لقيت بالخطبه تصنت مزيان يحتفوت تكتيد الحديثات اتيت الحمد لله ان ربي بعدا يغفر واحد الذنوب نص السيمانه كلت تما غدا السيمانه النياضنين بنادم يما غاتينا ربي تبارك وتعالى فاستبقوا الخيرات يعني ما غات في الخير قراتون تنافست في الخير. داري التاني سيدنا اوس بن اوس تنت الحديث اللي قال الحديث باه لا يفلكين من غسل يوم الجمعة واغتسل ولا من غسل واغتسل لان سنت الروايات اتسرت الزرنك سرت الداتنك وبكر وابتكر تفتوت بكري ومشى ولم يركب ودنا من الامام واستمع ولم يلغو كان له بكل خطوة أجر سنة صيامها وقيامها. يا السفاد يا ربي الحديثات تماغت إن شاء الله الجامعة دي ديوش كان أتسكت غالي قيسي الله قالت النبي صلى الله عليه وسلم وانا يستر بنفس الجامعة يفتو بكريس مسقيد يفتو في دار نسار يفتو وريس سودا لا الطوموبيل ولا أيس ولا الموتور ولا سنوس ولا يفتو سودار نس ومشى ولم يركب يقرب نس دا الفقيه يقرب نس صولي زوارن يتصنتي الخطبة ورساول 6 أيام 5 غاوسيوين رخانت اتسيرتي ربي داتنك تفتوت بكري السمزقيد تفتوت سيدارنك استكتاودا او تسودوت تصنتي الفقيه مزيان ميتيني يعني هادو تساوي الدكرانيان راكي تكتب ربي تبارك وتعالى كل دارتو 60 الجامع كل خطوه كل دارتو 60 يا الخطويات راك تكتب ربي لاجر نعم وزوم تزليت نضيض الا ما يفتو غاد المسجد راه يسكر 1000 خطوه 2000 خطوه 3000 باش انت كنتي مسجد راك تكتب ربي 3000 عام تزليت لاجر نص ضيض قيام الليل يكتبك ربي زود حتى زوم 3000 عام زل خيري قوتن قور ميد نحتك ميش بحنيمي وقين لاجر ويا قوم ما لي أدعوكم إلى النجاة وتدعونني إلى النار ها النجاة ها الخير ها فولكي ها الربح وني دروس ما تسني دروس ما تيرام كذلك الزغل أخطاء اللي حتى تقعد ميد نحت صلاة الجمعة إلا ما يسوان الوقت اللي تخطب الفقيه أريدتني النبي صلى الله عليه وسلم إذا قلت لصاحبك أنصت والإمام يخطب يوم الجمعة فقد لغوت يحكتني ذكرني نفس او تساولت انت كي الجمعه عندك تفتا الاجر نصيفتا تقاسون الظهر
لأن خص الإنسان الوقت اللي يولي الفقيه سمنبار أتبي تجمعت، ماشي كرا يتفرق أمان في ميد كرا ريسا كرا الهوية كنص الصباح حلميكا غادي لاح الجمعية نتا ريسا يقاول حدا البيرو غير يجمعها يا نسين تنرسا ولا نار تصان هو ترسل قالت مسجد القهوة قالت إن الإمام مالك هان نريف الكي بنادم أي سوء أمان الوقت اللي تخطب الفقيه أكاد سوء أمان نريف الكي أشكون الخطبين قاسون تزليت عليها حد زلط راه تسود ورات الستة حد زلط هتصبر تكمل الخطبة وكان كل ولي سوى الوقت الخطبة الجمعة هل الجمعة نستفتى الأجر درسي لا يكشم قيس رد السلام يحديكش مكرانين السلام عليكم يزور تجاوبت وري لا رد السلام لوقت الخطبة كراني حتى التنزي يسورتني يرحمك الله ويني الخطيب يحذكر النبي صلى الله عليه وسلم مع الخطبة أتراتيني صلى الله عليه وسلم لكن لسه قرأت القرآن حدوه سرا يحيدعا أرتينيت آمين سرا الوقت اللي تتبعوا الفقيه ولا الوقت اللي تذكر سميت النبي صلى الله عليه وسلم الجمعة لكن لسه نقرأ القرآن حد الظهر العصر رانيني حركت لي سنك الله يعني ارتين صلى الله عليه وسلم سيمينك بلاك تسفل المهم اما تساوالت ارتدعوت ثلاثي فسنك هانونش كان وليقا زغ السنه النبي صلى الله عليه وسلم وقت الخطبه الجمعه كذلك زغ الاخطاء الا ما يقال وقت نزال الجمعه هادي قال نسبو خرور إن يكون مساك الله يحسن العوان تيميد نرمين إلا ما يخدمن هاتي إلا ما يرمين وين الوقت اللي لا الفيلم عرفت السردود من شي يقرب التلفاز زي ما باش يتصنت متينين اشكون يحب غان وين الجمعة انت ودا تجلس الى السوق الا ما يقولنا لك على السبت لازم بخرون قالت النبي صلى الله عليه وسلم اذا نعس احدكم في المسجد يوم الجمعة فليتحول من مجلسه سباد البلاصت هاتي صافي غنا يجم لك الشيطان وكان بالمية عشرة الجمعة يخص يما غيحاضر الفقيه يتصنت ميتيني يحتقون دهان بمعنى ورتفيت القيمين زالت الجمعة ورستفيت الأهمية شكون تزالت الجمعة دقيت الفريضة اللي باريته من داري مسلمين كذلك الزغ الأخطاء إلا ما يتشكر الجامع هذيك الشمس مسجد يقور وريد زالة تحية المسجد لا تقيس غير سنة الحالات يحتكشمت قبل ديك شمل الفقيه هان العلماء كله اتفقن باللي يخصك تزال تحية المسجد قالت النبي صلى الله عليه وسلم إذا دخل أحدكم المسجد فلا يجلس حتى يصلي ركعتين ولديك شمس مسجد أي الوقت كشمسيس دورت تقاورت هاكي حتزال صلاة الركعات وغاد باتفاق العلماء يحتكشمت قبل دي فوق الفقيه يخص تزال صلاة الركعات تحية المسجد يحتكشمت في الفقيه يغلس يقل المنبر إلا قيس الخلاف وإني هان إلا الحديث النبي صلى الله عليه وسلم وانا ديك شمني ربي مسجد يوم الجمعة الفقيه هذه تخطاب أدوري قاور أنا كيحزل سنة الركعات إما غاتنتي سخفيثة قسم دوري طول الحديث ديوتي الإمام البخاري حل الجامع الصحيح هنا في خصة بنادم أي الزلط لحياة المسجد حتى الجامع أشكو تقع زغ سنة النبي صلى الله عليه وسلم ضرب ربي تبارك وتعالى غادي حين ينفعوا صغير لي متسفلد ضرب ربي تبارك وتعالى أقدني حي قبل كل ما يقال أعمال صلحنين ضرب ربي تبارك وتعالى أدي سقيز الرحمة الناس في العباد الناس أرتيني اللهم اسقي عبادك وبهيمتك وانشر رحمتك وأحي بلدك الميت ضرب ربي تبارك وتعالى يحفظ مزيرة النح يحفظ قليد النح يحفظ كل الأحباب النح ولا أصحاب النح ولا شيخ النح سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.